اخلصون عندي لكم لعبة. شنو هي؟ حطوا طعامكم بهذا الكيس. حطينا. حطوا، تعال وراي، اللي يخلي الدعبولة بالنقرة يفوز. خليها بالنقرة، ياخذن كلهن. ياخذ الكلهم. رجع ورا. ولا باقي كلهن وشراي. يعني عمي، شفت واحد دق الباب وشرد؟ انا دقيت الباب. تفضل. عمي، ابنك قبل شوية باقي الدعابل. اول شيء هو اخوي، وثانيا انت يعني تلعب ويا دعابل؟ ايش كبرك بعصر صدق كذي؟ عمي، والله يا مو سالفة دعابل، اليوم باق دعابل، باكر يبوق فلوس، شو خاف يسيكم من دور كارثة. عمي، صدق كذي، خليه يبوق، صار لهم سنين يبوقون بالشعب. لا لا، باق له خمس دعابل، قتلت لكم قتل. تعال تعال تعال، ابوس عمك، صدق كذي. ما اعرف الا حافظ. عمي، يعتبره بعد ما كافي شلبت، عوف هاي، بعد ما يعيدها هاي، احسب عليه بعد قلبي 100. اهلا وسهلا. ولا ظل تبوك كل ساعة كل ساعه، بايق لي دعابل، ساعة بايق لي مدري شنو، كل ساعة شنو طلابه، وشنو هالبيدك؟ انا وقفت منه. بقيتها منك. امشي هسه لا يجي، امشي، الله رزقك.